أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد أحمد حامد محمود قاسم عاقب فاتح خاتم حاشر ماخ داع سراج رشيد منير بشير نذير هاد ماد رسول نبي طه ياسين مزمل مدثر شفيع خليل كليم حبيب مصطفى مرتضى مجتبى مختار ناصر منصور قائم حافظ شهيد عادل حكيم نور حجة برهان أبطحي مؤمن مطيع مذكر واعظ أمين مدني عربي عاشمي تيامي حجازي نذاري قرشي مدري أمي عزيز حريص رؤوف رحيم يتيم غني جواد فتاح عالم طيب طاهر مطهر خطيب فصيح سيد منتقى إمام بار شاف متوسط سابق متصدق مهدي حق مبين أول آخر ظاهر باطن رحمة مخلل محرم آمر صادق مصدق ناطق صاحب مكي ناء شكور قريب منيب مبلغ طاسين حميم حبيب أولى وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين صدق الله العظيم.